السلام عليكم، مرحبا بكم فيديو جديد على القناة. نتمنى يا ربي تكونوا بالف خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. بحال لقيتوني جيت من بيم، قلت نصور لكم داكشي اللي خديت. ما حدو كاين اللي بغى شي حاجة يمشي ليها. انا مشيت غير على قبل هاد البلاطويات هادو، ها هما جوج نديري ليهم، كاينين في الفضي وفي الذهبي. انا صراحة عجبني هاد الفضي، هذا الذهبي ما عجبنيش. من التحت راه غير مراية كما كتشوفوا، وهما راه مرايات من هنايا. شفتوا هذا راه مرآة، هذه الصغيرة وهذه ديال الكبيرة ديالها. ثقالين هما الصراحة ثقال. ها هي الكبيرة ديالها حتى هي مراية الشكل هذا هكذا. هذه الكبيرة كبيرة كبيرة، هذه كبيرة زعما ديري فيها اكله حلوة، ديري فيها يعني بزاف د الحوايج تقدري ديريهم فيهم. كانوا دايرين 250 درهم اللي كانوا دايرين هاد جوج بلاطويات. وخديت هذا ديال العصير، كانوا فيه لوينات. هذا كان داير 40 درهم، كانوا فيه لوينات، كان فيه ال pistache، كان فيه الموف. انا خديت هاد البيض هذا، وهو كيتسد بحال ما هكا، وكتبقاي تحركي العصير ديالك من الداخل هكذا. الا صاوبتي مع رمضان كما كتعرفوا على الابواب ان شاء الله، ديري العصير وتخلطيه هكذا. الا حطيتيه فوق الطبلة جيتي لقيتيه هباط ولا كتعاودي تخلطيه. قلت زوين وخديته ب 40 درهم باش خديته وصافي. انا صراحة هادو اللي خديت هاد الصباح، ولكن هما راه جايبين حتى هادو، انا غنوريهم لكم حيت انا فايت لي واخداهم. خديتهم انا داك العام. هادو هاد الشبيكه هادي تقدري ديريها للحمام، تقدري ديريها لشحال من حاجة. انا هادي كنديرها في الا كنا مسافرين هكذا لوليداتي، الفيطات ديالهم، حويجات la piscine، النقيين اللي خصهم يلبسوا. كانت جات صراحة نفعتني زوينة، كنت دايرة وما غاليش، كنت دايرة 35 درهم. انا دايرة عام وهي عندي، هي ما وقع بها حتى حاجة. يا هادي فيها هادو ديالها، فيهم اللوينات هادو، فيها الابيض، فيها ال rose، فيها اللوينات. وحتى هادي راه جايبينها اليوم، حتى هادي راه كانت عندي، انا غير غنوريها لكم دابا الا مشيتو. الشبيكه هكذا كتقلب، كانت دايرة هادي شي 17.95، قلت 18 درهم، راه كاينه حتى هي. المهم انا هادشي اللي خديت. نتمنى يا ربي الفيديو يعجبكم. شكرا لكم بزاف. لاول مرة كيشوف القناة ما ينساش يشترك، ما تنساوش ليا ال like. شكرا بزاف والى اللقاء.